بسم الله الرحمن الرحيم। अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दि इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दि इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها